السلام عليكم. في نهاية يناير 2024 قدمت كيم غلاس رئيسة المجلس الوطني لمنظمات المنسوجات في الولايات المتحدة شكوى لوزير الأمن الداخلي الأمريكي أليخاندرو مايوركوس في الاجتماع الذي حصل بينهما، وملخصه أن المصانع التي صمدت في وجه الكساد العظيم وأزمة 2008 وأزمة كورونا أصبحت على حافة الانهيار في ظل تراجع الطلب على منتجاتها، حيث أنه في الأشهر الأخيرة فقط هناك 8 مصانع قد أغلقها أصحابها. كيم كانت تصرخ غاضبة بسبب الأوضاع التي وصلت إليها صناعة النسيج في أمريكا، فهي ترى أن هذه الصناعة تضيع أمام عينيها بسبب الملابس الصينية التي أغرقت السوق الأمريكي، والتي تدخل بكميات مهولة يوميا من الجمارك الأمريكية تحت سمع وبصر وزارة الأمن الداخلي، والتي لا تستطيع فعل شيء في ظل استغلال الصينيين لثغرة مهمة في قانون الجمارك تسمح لهم بإغراق السوق الأمريكي بالمنتجات الرخيصة وأغلبها من الملابس. جزء كبير من هذه المنتجات يرسل من قبل شركة صينية اسمها شي إن. أتوقع أن معظمكم على الأقل سمع اسم هذه الشركة قبل هذه الحلقة. إنها أشهر شركة أزياء في العالم اليوم، شهرتها تجاوزت عمالقة مثل زارا وهاش إم، ولكن رغم هذه الشهرة يمكن أن تستغرب من هذه المعلومة التي سأقولها بعد قليل. رغم شهرة شركة شي إن إلا أنها تعتبر أكثر الشركات غموضا في العالم. لا نعرف تاريخ تأسيسها بالضبط، لا يعرف أحد هل هي رابحة أم خاسرة، أيضا لا أحد يعرف كيف تعمل بالضبط. وول ستريت جورنال تقول إن رئيسها التنفيذي هو الأكثر غموضا في العالم، رجل عمره 40 سنة، لم يقم بأي مقابلة عامة في حياته، ليس لديه أي تصريحات، ولا يوجد له أي صور سواء في اجتماعات أو في زيارات أو حتى داخل مقر الشركة التي أسسها. تخيل أن هذا الأمر وصل إلى درجة أن هناك الكثير من موظفي الشركة لا يعرفون شكله أصلا، حتى لو رأوه أمامهم لن يعرفوا أنه صاحب هذه الشركة. شخصية غامضة جدا، والقليل من الناس الذين يعرفونه. على النقيض من ذلك، أغلب الناس تعرف جيدا إمبراطورية الأزياء العالمية التي بنتها شي إن، هذه الشركة التي قلبت كل شيء تقريبا في موضوع الأزياء بسبب نموذج عملها الفريد من نوعه، وأكثر الناس الذين يعرفون شي إن هم الأمريكيين. في الفترة الأخيرة أصبح السياسيين الأمريكيين يتابعون بتركيز شي إن التي دخلت السوق الأمريكي واكتسحته على حساب الشركات والمصانع الأمريكية التي كانت منذ فترة تصرخ من الألم وتناشد الإدارة الأمريكية أن تتدخل وتضع حد للتوغل الصيني الذي قادته في البداية شي إن ولاحقا تيمو الصينية. هذه المناشدات واضح أنها لمست إحساس الرئيس الأمريكي جو بايدن، لأنه قبل أيام في 13 سبتمبر 2024 أعلن البيت الأبيض أن بايدن ينوي إغلاق الثغرة التي كانت تستغلها شي إن، ولو تم ذلك ستكون بدون مبالغة نهاية شي إن في السوق الأمريكي، والذي يعتبر أحد أهم أسواقها. إذن ما هي حكاية شي إن؟ ومن يقف وراء هذه الشركة الغامضة؟ وما هي قصة رئيسها الغامض؟ كيف ظهرت شي إن فجأة في آخر 5 سنوات وأكلت حصة كبيرة من سوق الملابس؟ هل الضربة التي تخطط لها حاليا إدارة بايدن ضربة قاسية وقاضية لشي إن؟ والسؤال الأهم، كيف تستطيع شي إن بيع منتجاتها بأسعار رخيصة وأقل بكثير من أسعار المنافسين؟ هذا جزء مما سندردش فيه مع بعضنا في هذه الحلقة. أنا عصام الخميري، وهذا هو البودكاست الذي تتعلم فيه اللغة العربية عن طريق الاستماع المكثف لمواضيع مختلفة في القناة. في المناظرة الرئاسية التي عقدت في 2024 بين المرشح الجمهوري دونالد ترامب والمرشحة الديمقراطية كامالا هاريس، من ضمن المواضيع التي اشتد فيها النقاش بينهما هي التجارة مع الصين. من جهتها هاجمت ترامب بسبب خطته المعلنة التي يتعهد خلالها بفرض المزيد من الرسوم الجمركية خصوصا على الصين، ومن الناحية الثانية قال لها ترامب
الرسوم الجمركية فرضها على بضائع صينية بقيمة 200 مليار دولار عندما كان رئيس، وقد أكسبت الولايات المتحدة مليارات الدولارات. ترامب كان يشير تحديدا لإجراءاته الشهيرة التي اتخذها ضد الصين في سبتمبر 2018، والتي أشعلت وقتها الحرب التجارية بين البلدين. في ذلك الوقت الصين ردت بإجراءات مضادة. هذه الإجراءات الصينية كان من ضمنها إجراء صغير لم ينتبه إليه أحد. ببساطة ما حدث هو أنه بعد أيام من صدور القرارات الأمريكية، وتحديدا في 28 سبتمبر 2018، إدارة الضرائب التابعة لمجلس الدولة الصيني أصدرت قراراً بإعفاء بعض السلع الاستهلاكية التي تصدرها منصات التجارة الإلكترونية للخارج من ضريبة القيمة المضافة وضريبة الاستهلاك. هذا يعني أن ضريبة الاستهلاك على البضائع التي تبيعها منصات التجارة الإلكترونية لعملاء خارج الصين، الحكومة الصينية لن تأخذ ضرائب عليها. هذه الحركة أعطت ميزة تكلفة لمنصات التجارة الإلكترونية أمام منافسيهم في الأسواق الأجنبية، وبالأخص في السوق الأمريكي الذي يعتبر أكبر وأغنى سوق في العالم، حيث أن الإنفاق الاستهلاكي فيه يعادل ثلثي الاقتصاد الأمريكي، وهذا يجعل السوق الأمريكي سوق مهمة جدا بالنسبة للشركات العالمية. المهم، السوق الأمريكي بشكل عام سوق مفتوح، لكن ترامب من بداية 2018 قرر قفله في وجه الصين، بالذات عندما قرر وضع رسوم جمركية على منتجاتهم بمئات المليارات من الدولارات، والتي تسببت في جعل البضائع الصينية أغلى بالنسبة للمستهلك الأمريكي، وبالتبعية أقل جاذبية. ولكن القانون الأمريكي كان يحتوي على ثغرة بدأت في استغلالها منصات التجارة الإلكترونية الصينية، حيث نفدت منها بهدوء كبير، وأصبحت تبيع بضائعها في أمريكا دون أن تدفع فلس واحد للجمارك. لكن كيف حصل ذلك؟ سأوضح لك الأمر. في سنة 1938 أقر الكونغرس الأمريكي قاعدة قانونية أطلق عليها قاعدة الحد الأدنى. المنطق التشريعي وراء هذه القاعدة هو أنه يوجد أشياء بسيطة وتافهة تأتي من الخارج لأشخاص داخل أمريكا، يجب أن تدخل بسرعة دون تدقيق رقابي أو دفع جمارك. والمقياس الذي سيتم من خلاله تحديد البضائع التي ستفرض عليها جمارك والتي لن يفرض عليها جمارك، قال لك أن الشخص إذا أتى بهدية قيمتها تعادل أو تقل عن 5 دولارات لن يدفع عليها جمارك، ولكن إذا لم تكن هدية فإنه سيدفع عليها جمارك إذا كان سعرها أكثر من 1 دولار. تذكر أن هذا الكلام كان سنة 1938. على مدار السنين اللاحقة وفي ظل ارتفاع التضخم، الحد الأدنى زاد ووصل إلى 200 دولار سنة 1994. أي شيء ستشتريه من الخارج إذا كان سعره 200 دولار أو أقل لن تدفع عليها شيء، وبقي الحد الأدنى ثابت إلى حدود 2016، حيث مضى الرئيس الأمريكي باراك أوباما على قانون تم من خلاله رفع الحد الأدنى إلى 800 دولار. هذه القاعدة الجمركية بالمناسبة توجد شبيهاتها في دول أخرى، مثلا في كندا الشحنة التي يكون ثمنها أقل من 150 دولار لا تدفع عليها جمارك، في بريطانيا 135 استرليني، وأوروبا 150 يورو. ولكن أمريكا أكثر سخاء من غيرها، حيث أن الحد الأدنى للإعفاء أصبح عالي عندما ارتفع إلى 800 دولار. المهم، هذا القانون كان نعمة بالنسبة للمستهلك الأمريكي الذي أصبح يستطيع الشراء من أسواق خارجية دون القلق من تكلفة الجمارك، وفي نفس الوقت كان هدية لملوك التجارة الإلكترونية في العالم الذين هم الصينيين. والهدية أصبحت هديتين عندما لغت الحكومة الصينية الضرائب على منصات التجارة الإلكترونية في 2018. هنا أريدك أن تتوقف للحظة وتضع نفسك في هذا الوضع. من ناحية ليس لديك ضرائب في بلدك على المنتجات التي تصدرها، ومن ناحية ثانية هذه البضائع عندما تصل إلى السوق الأمريكي لا تدفع عليها ضرائب وتدخل بسرعة للمستهلك، لأن سعرها تحت سقف الحد الأدنى للضرائب الذي يتمثل في 800 دولار.
في هذا السياق، منصات التجارة الإلكترونية الصينية زادت بشكل كبير في السوق الأمريكي. وفي هذا السياق أيضا لمع نجم شركة تجارة إلكترونية صينية متخصصة في الأزياء والموضة اسمها شيئان. شيئان يا أصدقائي نستطيع أن نعتبرها أكبر مستفيد وأكبر مستغل لقاعدة الحد الأدنى للجمارك الأمريكية. سأوضح لكم كيف يحصل ذلك، لكن اسمحوا لي أولا أن أبين لكم من هي شركة شيئان أصلا، لأنها تحتوي على مجموعة ألغاز تبدأ عند مؤسس الشركة ورئيسها التنفيذي الحالي شو يانغ تيان أو سكاي شو أو كريس شو. هذه 3 أسماء لنفس الشخص. طبعا أنت تتساءل الآن، أي واحد من هذه ال3 هو اسمه الحقيقي؟ يعني عندما ولد ماذا سماه والديه؟ أقول لك لا أعلم. ما نعرفه عن هذا الشخص هو الآتي: في سجلات الشركة كتبوا اسمه تشو يانغ تيان، وعندما وقع على أحد تقارير الشركة وقع باسم كريس تشو، وهو نفس الاسم الذي استخدمه في وسائل الإعلام. شيئان قالت إن رئيسها اسمه سكاي شو. جميل، لنتتبع هذه المعلومة من جماعة شيئان ونسألهم السؤال التالي المنطقي: متى تأسست هذه الشركة؟ هذه قصة أغرب من حكاية اسم المؤسس. حسب المعلومات المذكورة على موقع الشركة، شيئان تأسست سنة 2012، ولكن نفس الموقع قد كتب قبل ذلك أنها تأسست في 2008. ومرة أخرى قالوا إن الشركة أسسها مجموعة من المتحمسين للموضة في نورث برانسويك الأمريكية، ولاحقا حذف هذا الكلام لأنه ببساطة كذب، مثلما قالوا قبل ذلك أن تشو متخرج من جامعة واشنطن، ولكن عندما سألوا جامعة واشنطن عنه قالت الجامعة لم يدرس لدينا أحد بهذا الاسم. إن الكذب والتناقض العجيب الغير مبرر يثير استغرابك بالتأكيد، ويجعلك تتساءل: ما الذي يحصل؟ هؤلاء الناس محل شك، هل يعملون في المخدرات ويستعملون شيئان كواجهة؟ ورئيسهم لماذا يتصرف كأن هناك ثأر منه ولا يظهر؟ مع الأسف حالة التناقض هذه هي جزء من حالة أكبر من الغموض وعدم الشفافية المحيطة بشيئان. ما يتركها تقوم بذلك كما تريد هو أنها شركة خاصة وغير مدرجة بالبورصة، وبالتالي من الناحية القانونية هي غير ملزمة بالإفراج عن معلوماتها الخاصة لأي أحد غير أصحابها. إذا دخلت البورصة فإن وضعها سيختلف 180 درجة. المهم، في وسط كل هذا الكذب والمعلومات المتضاربة، اسمح لي أن أقول لك هذه المعلومة المؤكدة التي نعرفها عن شيئان وصاحبها. تشو ولد في النصف الأول من الثمانينات، وتخرج من جامعة كينغ داو للعلوم والتكنولوجيا في مقاطعة تشانغ دونغ الصينية. بعد تخرجه من الجامعة وتحديدا في 2008 أسس مع صديقيه شركة اسمها نينجين جياوين Information Technology، وكانت باختصار مشروع فاشل خرج منه في ظروف غامضة. وفي 2012 تشو بدأ موقع تجارة إلكترونية اسمه شي إنسايد، وباع عليه بشكل أساسي فساتين الزفاف بالشراكة مع 3 أشخاص آخرين. في 2015 عدلوا نشاط الشركة بحيث تبيع ملابس النساء بشكل عام، وغيروا اسمها من شي إنسايد إلى شيئان. التحول الأهم في تاريخ الشركة هو قرار تشو بتغيير تعامل شيئان مع الموردين، يعني من إرسال الطلبيات قبل أشهر لكي تستلم منها كميات كبيرة بالجملة مثل ما تفعل كل شركات الأزياء. قالت تشو لا، من هنا وصاعدا ستتعامل الشركة مع آلاف الموردين أصحاب المصانع الصغيرة، والتي ستطلب منهم إنتاج كميات قليلة تتراوح بين 100 إلى 200 قطعة من كل تصميم، والتصميم الذي سينجح سيتم إنتاج كميات كبيرة منه، والذي سيفشل نتوقف عن إنتاجه، وبالتالي لن يخسروا إلا القطع التي أنتجوها. بهذا الشكل ستتجنب الشركة خطر توريط نفسها في مخزون كبير من بضاعة يمكن أن لا تباع لأنها لم تعجب الناس. شيئان لديها أقل مخزون من البضاعة غير المباعة. نسبة البضاعة الغير مباعة في مخازنها لا تتجاوز 2%، لكن هذه السياسة تحتوي على عيب،
وهي أنه إذا أعجب التصميم الناس وطلبوا منه كميات كبيرة، شيئان لن يكون لها بضاعة كافية، وإلى أن تطلب من مورديها صناعة كميات إضافية من المنتج سيكون الطلب قد اختفى. هذه المشكلة حلتها شيئان بشكل عبقري. أولا، شيئان موجودة في الصين في مدينة غوانغزهو بالقرب من شبكة ضخمة جدا من المصانع والموردين الذين يعملون لحسابها، وتشترط أن المصنع الذي سيصنع لها أن تكون المسافة بينه وبين الموردين لا تزيد عن 5 ساعات بالسيارة. ثانيا، وهذا هو الأهم، شيئان طورت خوارزمية جبارة تستطيع تحليل البيانات بسرعة وتتوقع من خلالها اتجاهات الطلب وتبلغ الموردين فورا لكي يبدأوا التصنيع. هذه الخوارزمية هي قلب سلسلة التوريد الخاصة بشيئان، وتعتبر واحدة من أكثر سلاسل التوريد تطورا في العالم من الناحية التكنولوجية. شيئان لديها منصة داخلية للموردين الذين يتعاملون معها اسمها يوهو، يستطيع من خلالها رؤية حجم الطلب وحجم المخزون وقوائم المنتجات. بمجرد عرض التصميم على الموقع ويباع جيدا ويبدأ المخزون يقل، الخوارزمية تبعث بشكل تلقائي للمصنع المسؤول عن إنتاج ذلك المنتج لكي ينتج منه كميات إضافية. لهذا السبب شيئان هي أسرع شركة ملابس في العالم تقوم بإعادة بناء المخزون. في 7 أيام يمكنهم إعادة بناء المخزون. زارا مثلا تحتاج إلى 14 يوم. وإذا كان هناك منتج سيصمم من البداية، فالتصميم والإنتاج والتوريد كلها لا تأخذ أكثر من 10 أيام في شيئان. هذه العملية في العادة تأخذ من 3 إلى 6 أشهر عند منتج الملابس العاديين. إن الأسلوب الذي يجمع بين المخزون القليل والإنتاج السريع جدا المبني على معلومات مسبقة جعل شيئان عندها القدرة على عرض كم مهول من الخيارات للمستهلك. من الآخر، شيئان تستطيع توفير تنوع ليس له حدود، والأهم من ذلك توفره بأسعار رخيصة جدا. شيئان تسعر منتجاتها بأسعار أقل من المنافسين بنسبة تتراوح بين 40 إلى 60%. في 2021 كان متوسط سعر القطعة لأكثر من 600 ألف منتج متاح على الموقع لا يزيد عن $7.9. أحد الأسباب الرئيسية التي تساعد شيئان في النزول بالأسعار إلى هذه المستويات المنخفضة هي أن مصاريفها الثابتة أقل بكثير من المنافسين، في ظل أنه ليس لديها محلات ولا مستودعات تخزن فيها مخزون كبير. يمكن أن تعتبرها وسيط بين المصمم والمستهلك النهائي. في إطار هذه الاستراتيجية الفريدة من نوعها، بدأت شيئان تخطو خطوات كبيرة في سوق الموضة السريعة، حيث أنها تستهدف كل أسواق العالم إلا السوق الصيني، وهذه من المفارقات التي يمكن أن يستغربها البعض. شيئان من البداية قررت تجنب السوق الصيني لأنه مزدحم جدا وفيه منافسين من الحجم الثقيل. بالنسبة لها، الأسواق الغربية وبالأخص السوق الأمريكي كان أفضل بكثير، خصوصا بعد الحرب التجارية بين الولايات المتحدة والصين التي اشتعلت في 2018 وصبت في مصلحتها، وأدت إلى أن الحكومة الصينية تلغي الضرائب على الصادرات الخاصة بمنصات التجارة الإلكترونية. بهذا الشكل شيئان امتلكت ميزة مزدوجة إضافية على كل سلاسل الأزياء السريعة الموجودة في السوق الأمريكية، وعلى رأسهم زارا وHM وجاب. شيئان لا تدفع ضرائب في بلدها ولا تدفع جمارك في أمريكا، هذا ما لا يستطيع القيام به منافسيها. على سبيل المثال، شركة إنديتكس هي الشركة الأم لزارا، تصنع على حسابها خارج أمريكا في شبكة ضخمة من المصانع الموجودة في دول مثل فيتنام، بنغلاديش وتركيا وباكستان. هذه الملابس تصنع ويدفع عنها ضرائب قبل خروجها من منشأها، وبعد ذلك تشحن إلى أمريكا لكي توضع في المحلات والمستودعات الخاصة بإنديتكس. ولكن هذه الملابس لا تدخل أمريكا إلا بعد دفع الجمارك. إذن لماذا لا يطبق عليها قاعدة الحد الأدنى للجمارك مثل ما يحدث مع شحنات شيئان؟ بكل بساطة هناك سببين. أولا، الشحنات التابعة لإنديتكس تكون داخلة إلى أمريكا لصالح جهة تجارية، ليست لصالح أفراد. وثانيا،
هذه الشحنة تكون عبارة عن كميات ضخمة من الملابس، حيث سيكون سعر الشحنة بالتأكيد أعلى من الحد الأدنى الذي يساوي $800 الذي يضمن لها إعفاء جمركي، وبناء عليه من الضروري أن تدفع. جاب مثلا في 2022 دفع للسلطات الأمريكية $700 مليون، هاش ام دفع $205 مليون، وشيئان دفعت $0 من الجمارك. في 17 مايو 2021 تجاوز تطبيق شيئان تطبيق أمازون، وأصبح أكثر التطبيقات تنزيلا في أمريكا. الأمريكيين انبهروا بشيئان لأنه متنوع وأسعاره رخيصة جدا. أين ستجد قميص $5 وسروال $7؟ في شيئان يمكن لأسرة بأكملها أن تشتري ملابسها $100. أسعار غير قابلة للمنافسة حرفيا. حب الأمريكيين للموقع الصيني ساعده في السيطرة على الحصة السوقية الأكبر في سوق الأزياء السريعة الأمريكية. شيئان يملك وحده نصف سوق الأزياء السريعة في أمريكا بفارق كبير جدا عن أقرب منافسيه. هذا ساهم بمضاعفة إيرادات الشركة من $2 مليار في 2018 إلى أكثر من $32 مليار في 2023، من ضمنهم $2 مليار أرباح. طبعا توسع شيئان خصوصا في السوق الأمريكي يكون على حساب اللاعبين المحليين، سواء كان تجار الملابس أو مصنع النسيج. هذين الطرفين أصبحا يصرخان منذ فترة من شيئان بسبب توسعها السريع، والذي زاد الطين بلة دخول ابن عمه الصيني تيمو للسوق الأمريكي في 2022. تيمو أيضا بالمناسبة يبيع ملابس وهو يستغل نفس ثغرة الجمارك، والذي بدوره انعكس على طرود الشحن التي تدخل أمريكا وتحصل على إعفاء وفقا لقاعدة الحد الأدنى للجمارك. في 2023 عدد طرود الشحن التي دخلت أمريكا تحت مظلة قاعدة الحد الأدنى للجمارك تجاوزت 1,000,000,000 طرد، أغلبهم كان من الصين. هذا أكثر من ضعف العدد قبل 5 سنوات فقط. في 2018 كان عدد هذه الطرود تقريبا 410 مليون شحنة. عندما تشاهد ضباط الجمارك الأمريكيين وهم غارقين وسط ملايين من طرود الشحن المرسلة من الصين سيثيرون شفقتك. هذه الطرود التي بين أيديهم، هناك أطراف كثيرة في أمريكا يرون أنها هي سبب الخراب. على سبيل المثال، صناعة النسيج تقول إن السلع الداخلة عن طريق الحدود ساهمت في إغلاق 18 مصنع السنة الماضية، ولسان حال هذه الصناعة ومن ورائها صناعة الملابس تقول أنقذونا أنقذونا. في 13 من سبتمبر 2024 البيت الأبيض نشر بيان تعهد فيه باتخاذ إجراءات صارمة ضد الطرود الصغيرة التي استغلتها منصات التجارة الإلكترونية الصينية، والتي أغرقت بها السوق الأمريكي والتي لم تدفع عليها أي جمارك، واعتبر أن سلوك الشركات الصينية يهدد الشركات والعمالة الأمريكية. جميل، لكن ما أنتم بفاعلين حيال ذلك؟ هل ستعدلوا أو تلغوا قاعدة الحد الأدنى للجمارك؟ قالوا لا، نحن سنطلب من الكونغرس أن يعدل هذه القاعدة بحيث يضمن عدم إساءة استخدامها، لكن نحن كإدارة ننوي القيام بإخراج السلع المنصوص عليها في الأقسام 301 و201 و232 من السلع التي تنطبق عليها قاعدة الحد الأدنى للجمارك. وهذه حركة ذكية، لأن 70% من المنسوجات والملابس الصينية مدرجة تحت القسم 301، والذي ينوي بايدن استبعاده من قائمة السلع المطبق عليها الحد الأدنى للجمارك. هذه الخطوة لم تطبق إلى الآن، ولكن لو طبقت ستكون ضربة كبيرة جدا لشيئان، لأن السوق الأمريكي ليس مجرد سوق من الأسواق 150 التي تعمل فيها الشركة، لأن أكثر من ربع مبيعات الشركة كان في أمريكا لوحدها، وبالتالي شيئان بدون السوق الأمريكي الغني سيكون بلا شك أضعف من شيئان الحالية. وهذه النقطة تأخذني لسؤال الحلقة: هل حرمان منتجات شيئان من الاستفادة من الإعفاء الجمركي سيرفع من تكلفتها وبالتالي سيزيد من أسعارها ويجعلها في نطاق قريب من المنافسين؟ السؤال هنا، حسب رأيك، هل المستهلك الأمريكي سيستمر في شراء المنتج الصيني من شيئان؟
لو ارتفع سعره وأصبح قريب من سعر المنتج الأمريكي والأوروبي؟ قبل أن أختم، أريد لفت انتباهك إلى شيء مهم جدا. إذا كنت تتعلم اللغة العربية وتريد أن تحسن مهاراتك في التحدث باللغة العربية، يمكنك ذلك. نحن لدينا خدمة في هذا الموضوع، هناك رابط في صندوق الوصف، يمكنك أن تشترك في مثل هذه المحادثات بأسعار رمزية. شكرا لكم وإلى اللقاء.